قمت زي المجنون وقلت له انت شيطان، انت ملعون، وجريت لبره. لقيته بيقول لي مهما هتبعد يا يحيى الوشم هيصحى وهيجيبك. حصلت أكتر من حادثة قتل غريبة الشكل والمعالم، أكتر من جثة وجدوا مقتولين بطريقة بشعة باين فيها إن الضحية تم خنقها بحبل أو ما شابه لحد ما الجسد والأطارف ماتت من قلة الأكسجين، وجلد الضحية تحول للون الأزرق الكاتم مع خروج قرنية الأعين من مكانها وانتفاخ اللسان وظهور عدة علامات على شكل ندوب في الجسم. الغريبة ان كل حوادث القتل دي الشرطة بحثت فيها لما تعبت وما وصلتش لأي نتيجة. يمكن النتيجة الوحيدة اللي وصلوا لها ان القاتل شخص ماهر جدا ولا يمكن يسيب اي اثر وراه، علشان كده اطلقوا عليه المجرم الخفي. وتحت لافتة المجرم الخفي ده كانت بتتركب جرائم قتل كتيرة جدا محدش من الشرطة او الاهالي كانوا بيوصلوا للي ارتكبها في المدة دي. ظهر شخص في الوقت ده غريب محدش عارف اصله منين وقال انا اعرف المجرم الخفي اللي بيرتكب الجرائم دي كلها. وقتها الخبر ده قلب الدنيا رأسا على عقب، خصوصا ان جرائم القتل اللي كانت على الطريق المجرم الخفي ده كانت كترت بشكل مبالغ فيه، ومحدش كان عارف الشخص ده مين او جه من فين. بس كان اهم ما يكون بالنسبة للشرطة وقتها لانه الخيط الوحيد اللي ممكن يوصلهم للمجرم الخفي اللي عايش القاهرة في حالة رعب. الشخص ده اتفق مع الشرطة انه هيوصلهم للقاتل اللي بيرتكب كل الجرائم دي، بس هم يدوا شوية وقت ومش اكتر. وبالفعل راح كل الاماكن اللي وجدوا فيها الضحايا اللي ماتت، وكل ضحية كتب عنها وعن كل حاجة شافها في مكان الجريمة. الكلام اللي اتسرب وقتها لشوارع القاهرة ان مرتكب الجرائم دي كلها في اقل وقت هيكون في قبضة الشرطة، وان المحقق اللي بيحقق في الموضوع شبه وصل للجناه اللي بيعملوا كده. وبعد حوالي شهر بالضبط من البحث الشخص الغريب ده قال للشرطة المصرية انه هيعلن ليهم الاشخاص اللي ارتكبوا الجرائم دي يوم السبت قبل مغادرته للقاهرة بيوم واحد، انه قال ليهم ان انا هسافر بس هعلن عن الجناه قبل ما اسافر. ولما جه يوم السبت اللي هيعلن فيه عن الجناه الحقيقيين للجرائم دي، الملفات اللي كان مسجل فيها كل حاجة عن الضحايا وعن قتلة الضحايا دول اختفى من بيته يوم الجمعة. الشرطة المصرية وقتها اعتقلته بتهمة ازعاج السلطات والبلاغ الكاذب. الغريبة ان يوم السبت اللي بعدها على طول الشخص ده لقيوه ميت بنفس الطريقة اللي كانوا بيلاقوا الضحايا ميتين بيها. الشرطة وقتها اتكتمت على الموضوع وقالت انه لسه محبوس في سجن انفرادي وممنوع لاي حد انه يشوفه. الحكاية دي ممكن أقل القليل من أهل القاهرة يعرفوها، أو حتى اللي يعرفوها ممكن يكونوا 3 أو 4، واللي يعرفوا الحكاية عارفين حكاية تانية أهم منها بس خايفين يقولوها، وهي حكاية الملفات اللي كانت مع الشخص ده قبل ما يتسجن. الملفات اللي كان مسجل فيها كل حاجة واختفت فجأة. وقتها قالوا انها اتسرقت، وقالوا ان الجن اخدها، لان الجن نفسهم هم اللي ممكن يعملوا كده ويخفوا الحاجة من مكانها. وانتشرت اكتر من حكاية عن الراجل اللي كان بيدور على المجرمين اللي بيقتلوا في الناس ومحدش عارف يجيبهم، وعن الملفات اللي كتب فيها عن المجرمين دي، وازاي الملفات دي اختفت. من كتر ما الناس اتشغلت بالاسطورة بتاعت الراجل ده وملفاته نسيت الحكاية الحقيقية، وهي المجرم اللي بيرتكب الجرائم دي. وبالفعل كان الهم الاول والاخير هو الملفات دي راحت فين وكان مكتوب فيها ايه، ومحدش كان عارف المكتوب جوه الملفات دي ايه. كل اللي كان معروف عن الملفات هي الجملة الوحيدة اللي مكتوبة على الغلاف بتاعها من بره ضد مجهول. اعرفكم بنفسي، انا يحيى زاهر، 21 سنة، طالب في كلية الاداب قسم لغات شرقية عبري. مش هقول مقدمات كتير للي انا عايز اقوله، بس وانا صغير حصل معايا موقف
انا مش فاكر قوي بعد الموقف ده قالوا اني اتلبست واخدوني الشيخ، والشيخ ده وشم لي على ظهري وشم يحميني، وبعدها بقيت كويس على حد علمه. الوشم ده انا ما شفتوش في حياتي الا كام مره معدوده لما كنت ببص في المرايه. وشم شكله غبي وكبير على شكل خروف بقرون كبير، وعينه شكلها مخيف وملفوف عليه تعبان بعين واحده وليه اجنحه. المهم قررت اني اشيله من على جسمي، ورحت لحد يشيل الوشم بالليزر وقلعت هدومي ووريته الوشم. حاول فيه بكل الطرق بس ما عرفش يمسح حتى سنتي منه، ويوميها جهاز الليزر حصل فيه خلل وعطل، والراجل رفض انه يكمل معايا وقال لي ما هينوبك الا الالم بس من الليزر، واني لازم اروح لشيخ يشيل الوشم ده بالرقيه او يقرا عليا في الاول. استتفهت كلامه وكبرت دماغي، بس يوم ورا التاني كنت بتضايق لما افتكر شكل الخروف الغبي اللي على ظهري، لحد ما قررت في الاخر اني هشوف حكايه الشيخ وامري الى الله. وسالت هنا وهناك وعرفت شيخ بيعمل الرقيه الشرعيه وبيعالج بالقران. اول ما رحت له بيقول لي ايه مشكلتك؟ قلت له على ظهري وشم عايز اشيله. قال لي طب دي مش شغلتي يا ابني، انا مالي؟ قلت له ما كل اللي رحت عندهم قالوا مش هيشيلوا الا شيخ لانه وشم تحصين. بص لي كده وقال لي اقلع يا ابني وريني الوشم. ولما لفيت وخلعت القميص وشاف الوشم جسمه ارتعش وعينه برقت في ظهري ووشه احمر جدا وفضل يتنفض بشكل مخيف لدرجة ان انا نفسي ارتعبت، والراجل فقد الوعي. جريت عليه وقومته من على الارض وفوقته، واول ما بص فيا صرخ وقال لي بره، اطلع بره، وفضل يصرخ في وشي لحد ما الخادم اللي بره او المساعد بتاعه جه ومسكني من دراعي وطردني بره البيت خالص، وانا مش فاهم انا عملت ايه لكل ده وليه كان بيبص لي بفزع ورعب وايه اللي حصل. رجعت البيت ومفكرتش في اللي حصل وقتها وكبرت دماغي وقلت خلاص خلي الوشم يعني هو بياكل في جسمي، ونسيت الموضوع خالص. لحد ما في يوم عمتي كانت عايزاني اروح معاها مشوار عند شيخ علشان بنتها معمول لها عمل. دخلت هي وبنتها عند الشيخ وانا استنيت بره. اتفاجئ بعدها ان الراجل اللي بيدخل الناس بيقول لي الشيخ عايزك. استغربت وقتها وقلت له انا؟ قال لي ايوه. دخلت ورميت السلام وقعدت جنب عمتي. قال اللي قاله وادى بنت عمتي حاجات وقال لها على شويه حاجات تعملهم، وبعدها قال اتفضلوا. ولما قمت معاهم قال لي خليك انت يا يحيى. عمتي وبنتها بصوا لي وقلت لهم روحوا انتوا وانا شويه وجاي وراكم. قعدت قدامه ومش عارف هو خلاني ليه، بس ما خدتش وقت كتير لحد ما افتكرت حكايه الوشم اللي على ظهري، ولساني كان هينط واقول له على الوشم عشان يشيلهولي، بس سكت مش عارف ليه. بص لي هو وقال لي ازيك يا يحيى؟ قلت له الحمد لله. قال لي مش عايز تعرف انا خليتك ليه؟ قلت له اكيد عايز اعرف. بص لي كده بصه غريبه وقال لي مش عايز تشيل الوشم اللي على ظهرك يا يحيى؟ اتخضيت واتصدمت وبصيت لي كده وقلت له وانت عرفت حكايه الوشم منين؟ بص لي وقال لي انا هشيلهولك بس ليا شرط. قلت له شرط ايه؟ انا هدفع زي ما الناس بتدفع. قال انا مش عايز فلوس، انا عايز منك خدمه قبل ما اشيل الوشم ده. بصيت له كده وقلت له خدمه ايه؟ ميل على ودني كده ووشوشني بحاجه مرعبه خلت جسمي اشعر من الخوف. قمت زي المجنون وقلت له انت شيطان، انت ملعون، وجريت لبره. لقيته بيقول لي مهما هتبعد يا يحيى الوشم هيصحى وهيجيبك وهياكل في جسمك وهترجع ليا تاني يا يحيى. طلعت من بيته ورجعت بيتنا وانا بترعب، وكل ما افتكر الكلام اللي همسلي بيه بعدها حياتي حرفيا اتحولت لجحيم. من بعد اليوم ده ظهري بقى يألمني بطريقة غريبة، بقيت أحس إن في حد بيضربني بكرباج كل ما أنام. لفيت على دكاترة لما غلبت ومفيش أي فايدة. كنت حاسس إني خلاص هموت وبقالي فترة قصيرة في الدنيا، لأني كنت بتألم من ظهري بطريقة أشبه بالموت البطيء. ومن غير أي مقدمات رحت البيت الدجال ولقيت نفسي واقف قدامه وبقول له أنا جاهز بس حد يروح معايا وأنا بطلع الجثة. تابعونا في باقي القصة في خبايا العالم الخفي. سلام.